مرحبا، كيفكن؟ فيديو اليوم رح يكون مقدمة سريعة عن البيتكوين قبل ما ندخل بالتفاصيل البرمجية. شو يعني بيتكوين؟ وأيمتى ظهرت؟ وما الغاية من ظهورها؟ وهل كان في عملات رقمية قبلها وليش ما سمعنا فيها؟ وشو المشكلة اللي حليتها البيتكوين لأخذت كل هالشهرة؟ جهز كاسة شاي وخلونا نبلش. مرحبا فيكم من جديد. ما هي البيتكوين؟ معظمنا بيعرف انه هي عملة رقمية مثل غيرها، ولكن اليوم رح نعطيها تعريف اكاديمي. البيتكوين هي عبارة عن مجموعة من المفاهيم والتقنيات اللي شكلت اساسيات صناعة الاموال الرقمية. هلأ التعريف الشائع هي عملة مستخدمة لتخزين ونقل قيمة مالية بين المشاركين بشبكة البيتكوين. التواصل بين المشاركين بيحدث باستخدام بروتوكول البيتكوين، واللي بدوره بيستخدم الانترنت. يعني ما في شيء مخبى مثل ما بعض الناس بيظنوا انه بيتم استخدام الويب العميق لنقل الاموال، بالاضافة انه بتدعم انواع اخرى من الشبكات. بروتوكول البيتكوين هو برمجية مفتوحة المصدر بإمكان أي شخص يحملها. بيدعم هذا البروتوكول مجموعة من الأجهزة يلي أنت فيك تتصل فيها، حواسيب محمولة أو هواتف ذكية، مما يجعل الولوج إليه سهل جدا. طيب أنا شو فيني أعمل بالبيتكوين على الإنترنت؟ فيني اشتري وبيع أشياء من الإنترنت من المواقع اللي بتدعم البيع والشراء بالعملات الرقمية. كمان فيني حول مصاري لشخص تاني أو أي منظمة أو كيان آخر. كذلك فيني حول البيتكوين لنوع آخر من العملات الرقمية. طبعا البيتكوين تستخدم التشفير والتوقيع الرقمي لحماية الشبكة. حاليا تعتبر البيتكوين هي الصيغة المثالية للمال على الإنترنت بسبب سرعة التحويل والأمان والسرية. البيتكوين هي بالكامل افتراضية، يعني وقت شخص بيرسل عملتين بيتكوين لشخص تاني فهو عم ينقل قيمة هذه العملة. وقت المستخدم بيشترك بالشبكة بيتولد مفتاحين، عام وخاص. المفتاح العام هو متاح للأعضاء الشبكة، أي شخص بده يرسل لك عملة بيشفر المناقلة بهذا المفتاح. والمفتاح الخاص بيتخزن في محفظة رقمية على جهازك، وهو المفتاح الوحيد القادر على فك تشفير المناقلة اللي تشفرت بالمفتاح العام. لذلك يجب الحفاظ عليه بأمان وعدم مشاركته مع أي شخص. امتلاكك للمفتاح الخاص هو الإثبات الوحيد لفك تشفير هذه المناقلة وأخذ الأموال منها. شبكة البيتكوين هي شبكة موزعة وغير مركزية. الأعضاء المشاركين بيتصلوا من خلال شبكات البير تو بير. أي مشارك بيخصص موارد جهازه للشبكة يدعى معدن. من خلال عملية التعدين بيتم توليد عملة جديدة. بيقوم المعدن بحل مشكلة حسابية معقدة لتوليد عملة جديدة. كل 10 دقائق يقوم معدن من إيجاد حل لهذه المسألة، وبدوره يتحقق من صحة المعاملات التي حصلت في ال10 دقائق الماضية، ويتم مكافأته بمنحه عملة جديدة. تفاصيل التعدين وتوليد العملات معقد أكثر من هيك، نحكي بتفاصيله لاحقا. بروتوكول البيتكوين يحتوي خوارزميات لتنظيم عملية التعدين عبر الشبكة. صعوبة المسألة التي يحاول المعدنون حلها تزداد صعوبتها تدريجيا مع الزمن. كل 4 سنين يخفض البروتوكول معدل توليد العملات إلى النصف. عدد العملات المولدة محدود وهو 21 مليون. من المتوقع بلوغ هذا الرقم عام 2140. العملات الرقمية قبل البيتكوين. هل كان في مشاريع قبل البيتكوين؟ نعم، كان هنالك الكثير من المشاريع، ولكن فشلت لأسباب معينة. كل ما تطور مفهوم التشفير بالمقابل في مفهوم بالعملات الرقمية رح يستفاد منه ويظهر شكل جديد من العملات. يوجد سؤالين أساسيين يمكن أن يسألهم أي شخص عند سماعه لعملة رقمية. هل يمكنني الوثوق في أن الأموال أصلية وليست مزيفة؟ هل يمكنني التأكد من عدم تمكن أي شخص من الادعاء بأن هذه الأموال تخصه وليست ملكي؟ وتعرف هذه المشكلة بمشكلة الإنفاق المزدوج. بالنسبة للأموال الحقيقية حلت مشكلة الإنفاق المزدوج، لأنه من المستحيل أن تكون نفس الورقة في مكانين مختلفين. دائما ما يكافح مصدرو النقود الورقية مشكلة التزييف باستمرار باستخدام الأوراق المتطورة وتقنيات الطباعة. في هذه الحالة يتم التعامل مع قضايا التزوير والإنفاق المزدوج من خلال تصفية جميع المعاملات الإلكترونية من خلال سلطات مركزية التي لديها رؤية عالمية للعملة المتداولة. عام 1980 عندما أصبح التشفير متاحا على نطاق واسع،
بدأ العديد من الباحثين في استخدامه لبناء عملات رقمية. أصدرت العديد من مشاريع العملات الرقمية التي طرحت نقودا رقمية، ولكن كانت مدعومة بعملة وطنية أو بمعدن ثمين مثل الذهب، وهنا تعتبر عملة رقمية مرتبطة بجهة مركزية وليست مستقلة. بالنسبة للأموال الرقمية، يوفر التشفير الأساس للثقة في شرعية مطالبة المستخدم بالقيمة على وجه التحديد. تمكن التوقيعات الرقمية المشفرة المستخدم من توقيع أصل رقمي أو معاملة تثبت ملكيته لهذا الأصل. باستخدام البلية المناسبة يمكن أيضا استخدام التوقيعات الرقمية لمعالجة مشكلة الإنفاق المزدوج. مثل ما ذكرت، العملات الرقمية القديمة مرتبطة بجهة مركزية ومعرضة للهجوم من الحكومات أو الهاكرز. استخدم الجيل الأول من العملات الكليرينج هاوس المركزي لتسوية جميع المعاملات على فترات منتظمة مثل النظام المصرفي التقليدي. للأسف في معظم الحالات كانت هذه العملات الناشئة عرضة للاستهداف من قبل الحكومات القلقة من هذه المشاريع، وبالنهاية تم رفع دعوى قضائية ضده. تم تصفية العديد من الشركات الأم فجأة لعدم القدرة على مواجهة الخصوم سواء كانت الحكومية أو المخترقين. كان هنالك حاجة إلى عملة رقمية لا مركزية لتجنب نقطة هجوم واحدة، وكان الحل هو البيتكوين. تمثل البيتكوين تتويجا لعقود من البحث في التشفير والأنظمة الموزعة، وتتضمن 4 ابتكارات رئيسية جمعتها في تركيبة واحدة فريدة وقوية. يتكون البيتكوين من بروتوكول البيتكوين الموزع، والذي يستخدم شبكات البير تو بير. استخدام السجل العام البابليك ليدجر لحفظ المناقلات، والذي يدعى البلوكشين. إصدار العملة الغير مركزي بشكل رياضي مرتبط بحل مسائل معقدة، وهذا ما ندعوه بالتعدين الموزع. نظام التحقق من صحة المناقلة بشكل غير مركزي. هلأ بدنا نحكي عن تاريخ البيتكوين. اخترع ساتوشي ناكاموتو البيتكوين عام 2008 بنشره لورقة بحثية بعنوان البيتكوين نظام نقد إلكتروني من نظير إلى نظير بير تو بير. بعد العديد من المشاريع الفاشلة، جمع ناكاموتو العديد من الاختراعات السابقة مثل بي ماني والهاش كاش لإنشاء نظام نقد إلكتروني غير مركزي لا يعتمد على سلطة مركزية لإصدار العملة أو تسوية المعاملات والتحقق من صحتها. الابتكار كان باستخدام نظام حسابي موزع خوارزمية إثبات العمل، وذلك لإجراء انتخاب عام كل 10 دقائق، مما يسمح للشبكة اللامركزية بالتوصل إلى إجماع حول حالة المعاملات. وهذا يحل بشكل رائع مشكلة الإنفاق المزدوج، وهي إنفاق عملي مثل البيتكوين مرتين في نفس اللحظة. كانت مشكلة الإنفاق المزدوج تتمثل في ضعف العملة الرقمية، والتي تمت معالجتها من خلال تصفية جميع المناقلات من خلال كليرينج هاوس مركزي. بدأت شبكة البيتكوين بالعمل عام 2008 اعتمادا على الورقة البحثية المنشورة من قبل ناكاموتو، حيث قام عدة مبرمجين من تحقيقها. قوة الحوسبة الموزعة التي توفر الأمان والمرونة للعملة زادت بشكل كبير، وتجاوزت سعة المعالجة في الشبكة الآن أفضل حاسوب مركزي عملاق في العالم. انسحب ناكاموتو من الأجواء في نيسان عام 2011، تاركا مسؤولية تطوير الكود والشبكة لمجموعة من المتطوعين. يمكن أن يكون ناكاموتو شخص أو مجموعة من الأشخاص هويته لتاريخ هذه اللحظة غير معروف. حل مشكلة الحوسبة الموزعة أو ما تعرف بمشكلة الجنرالات البيزنطيين. باختصار، تتمثل المشكلة في محاولة الاتفاق على مسار عمل من خلال تبادل المعلومات عبر شبكة غير موثوقة ويحتمل أن تكون معرضة للخطأ. الحل كان باستخدام مفهوم إثبات العمل، إجماع بدون سلطة مركزية موثوقة. يمثل هذا الحل تقدما في الحوسبة الموزعة، وله قابلية للتطبيق تتجاوز نطاق العملات. يمكن استخدامه لتحقيق توافق في الآراء من خلال الشبكات اللامركزية لإجراء انتخابات نزيهة بشكل مثبت، أو استخدامه في اليانصيب أو في سجلات الأصول أو التوقيع الرقمي، والمزيد من الخدمات الأخرى. هيك بتكون خلصت محاضرتنا لليوم. تزورونا بالفيديو القادم لنبلش بتفاصيل البيتكوين. إذا في أي سؤال تركونا إياه بالتعليقات. سلامات.